السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم درس جديد وفيديو جديد ديال الموديول لا statistique descriptive SA. غنخدمو QCM. وقبل ما نبدا الفيديو نتمنى جميع الطلبة انهم يتابعوا في القناة باش يوصلهم جديد ديال لي كور ان شاء الله، ويتفاعلوا ويبارطاجيو مع صحابهم باش كلشي كيستافد وكيكون الفهم يعني سهل بالنسبة ليهم، يعني غير يراجعوا مزيان وان شاء الله غادي يجيبوا دي بون نوت. اللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه بغى يفهمها ولا نعاونو شي موديول ولا اكزرسيس يكتب لي في التعاليق في لي كومونتير باش نتواصل معاه. ان شاء الله غادي ندير فيسبوك باج خاصه للطلبه، وغادي ندير واحد الجروب في الفيسبوك يعني يتفاعلوا معاه، يتفاعلوا فيه جميع الطلبه باش غيلقاو لي كور كاملين وغادي يلقاو داكشي اللي محتاجين كامل. هذه هي اللي طلبوها مني بزاف ديال الطلبه، وانا ما كنتش يعني دايرها، مي انا كنت ديجا باغيه نديرها، مي كان واحد كيكون عنده بزاف ديال المشاغل والشغال وبزاف ديال الامور ما ساليتش اني نديرها. من ان شاء الله غادي نحطها لكم، نحط لكم اللين ديال لاباج فيسبوك وديك الساعه غتلقاو فيها ان شاء الله جميع لي موديول، غتلقاو فيها جميع لي كو افيك كوريجي داكشي كامل اللي بغيتوه. المهم باش ما نطولش عليكم في الفيديو غادي نبدا ان شاء الله دابا هاد الكيو سي ام، ومن موراها ان شاء الله غادي نحط لي كيو سي ام الاخرين ديال لي زوتر موديول. غنحاول غنحطهم اليوم يعني نلقى واحد التفاعل، حيت انا الاغلبيه ديال الناس اللي كيدخلوا يشوفوا لي فيديوهات ديال لي موديول كاينين لي فيو، ولكن ما كنلقاش تفاعل كبير، ما كنلقاش الناس انهم كيبقاو يعني متفاعلين في القناه. نو، انت جيتي دخلتي فهمتي الكور واستفدتي وجبتي واحد لابون نوت ودوزتي امتحان مزيان، راه هكا انا كتشجعوني انني نزيد ان نعطي في هذه القناه هذه، نخدم فيها ونعطي فيها بزاف. هادشي اللي انا بغيت، وبغيت كلشي ينجح وياخد دي بون نوت. المهم غادي نبداو دابا على بركه الله. QCM ديال statistique قالوا لينا cocher toutes les bonnes réponses, il peut y en avoir plusieurs. OK, donc A dans la série 7 2 9 9 3. A, la médiane est 7. B, la médiane est 9. C, la moyenne est 9. D, la moyenne est 6. Donc ندوزو للسؤال الثاني. B, la série est donnée par le tableau. Nombre 5, effectif 4, nombre 6, effectif 5,
nombre 10 effectif 11. Ok. A. La médiane est 6. B. La médiane est 10. La moyenne est 7. La moyenne est 8. 6. Charlotte a 12 a un devoir coefficient 2. 10 a un devoir coefficient 3. Le dernier devoir est coefficient 5. A. Elle veut 14 de moyenne. C'est impossible. B. Elle veut 14 de moyenne. Il faut absolument 20 au dernier devoir. Donc هنايا غنشرح لكم قالوا لينا بان يعني في هذا ليكزارسيس في هذه الكيسيون يعني العامل كوفيسيون ديال واحد التمرين كوفيسيون ديالو جوج بالنسبه ل 12 10 عنده الدوفوار ديال الكوفيسيون ديالو 3. Le dernier devoir est coefficient 5. A. Elle veut 14 de moyenne, c'est impossible. B. Elle veut 14 de moyenne, il faut absolument 20 au dernier devoir. Ok. C. Elle veut 14 de moyenne, il faut au moins 17,5 au dernier devoir. D. Elle a 14 au dernier devoir, sa moyenne est de 12. Donc هذا هو السؤال سي. دابا السؤال دي. السؤال دي كيقول لينا عندنا واحد المنحنى افكتيف ديالو بلو روج فير جون فيولي. اوكي. A. L'effectif de violet est 40. B. La fréquence de vert est 1 sur 4. C. La fréquence en pourcentage de jaune est 60%. D. La fréquence en pourcentage de bleu est 15%. Ok, هذا هو السؤال D. E قالوا لينا نعطونا هاد الدائرة هادي عندنا bleu, rouge, vert, jaune. A. 12% des personnes interrogées ont répondu vert. 37,5% des personnes interrogées ont répondu rouge. C. La fréquence de la réponse bleue est 0,5. D. La fréquence de jaune est 1 sur 4. Ok, donc هنا كانوا النسب. خصكم تفهموا هاد التمرين هذا يعني سهل. قالك هنايا بالنسبه للسؤال A 12% لي بيرسون اللي هما جاوبوا على لو فيغ. سؤال B 37,5 des personnes intégrées ont répondu rouge. هي. Ou la fréquence de la réponse bleue هي 0,5. Ou la fréquence de jaune est 1 sur 4. Donc كل حاجة كتعطيها البورسونتاج ديالها. فهمتوا؟ دابا غادي ندوزو للشرح الأجوبة ديال الأسئلة. بالنسبة للسؤال A الجواب الصحيح هو A. La médiane est 7 و D. La moyenne est 6. بالنسبة للسؤال B الجواب الصحيح هو B. La médiane est 10 و la moyenne est 8. بالنسبة للسؤال C الجواب الصحيح هو C. Elle veut 14 de moyenne, il faut au moins 17,5 au dernier devoir. السؤال D الجواب الصحيح هو B. La fréquence de vert est 1 sur 4. D. La fréquence en pourcentage de bleu est 15%. هادو هما الأجوبة الصحيحة B و D. بالنسبة للسؤال E الأجوبة الصحيحة هي
كيف ما كتشوفوا سهل وسريع. اللي غادي يجاوب عليه غيجيب النقط A B و D. هادو هما الأجوبة الصحيحة. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. ان شاء الله غادي نحط لكم دي زوتر كيو سي ام باش تاخذوا دي بون نوت ان شاء الله، وتحاولوا انكم يعني تجتهدوا ديروا واحد المجهود ان شاء الله، وتحسوا براسكم انكم استفدتوا وخدمتوا مزيان، وتجيبوا احسن نقط ان شاء الله. غادي نبدا ان شاء الله اليوم الموجود ديال لانتروداكسيون على ليكونومي. غندير كيو سي ام على تو لي شابيتر، وغادي ندير ان شاء الله كيو سي ام ديال المانجمنت. بالنسبه لي موديول اس 1 غنحاول نخدمهم معكم حتى لي موديول ديال اس 3 باش ان شاء الله غادي نبدا في لي كور ديال اس 2 و اس 4 و اس 6. كنتمنى هذا الفيديو هذا عجبكم، تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله. باقي غادي تستافدوا ان شاء الله من بزاف ديال الحاجات، من بزاف ديال لي موديول ولي كور. اللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه يدير في لي كومونتير تعليق مرحبا. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح في حياتكم الدراسيه، والى اللقاء في فيديو اخر.